العلم نور، هكذا يقال، ولأن العتمة قد أحاطت بنا من كل الاتجاهات لا بد أن نبددها بهذا النور، لأننا نتحدث عن حياة ومتنفس رحب، عن لقاء مع أفكار ومفكرين، نتحدث عن التدرج في الوصول لهدف نرسمه، وحياة سعيدة تكون في انتظارنا، عن عملية اجتماعية نحن بحاجة لها وهي بحاجة لنا. نحن حتما لا نقصد قاعة مغلقة أو مبنى دراسي ضخم، نحن نتحدث عن جيل، عن ثورة علم لا بد أن تثمر، عن حقيبة وطموح وابتسامة، عن ساحة مدرسية مكتظة وطابور صباحي ممتلئ بأصوات الأطفال وضحكاتهم، عن فكر منير، عن حياة ندرك أن القوي فيها فقط هو من يحمل سلاح العلم. التعليم هو أساس الازدهار وحجر الأساس في بناء الدول وتطورها، وهو حق تكتسبه منذ ولادتك، حمايته تبدأ بعائلتك وواجب على المجتمع من حولك. الحديث اليوم حيكون حول حق التعليم وعن وضع التعليم بشكل عام في اليمن. طبعا احنا نعرف انه لما نتكلم عن التعليم احنا بنتكلم عن امهات الحقوق، هذا اهم حق، واحنا بنعتبره في المجلس العليا للأمومة والطفولة انه هو عبارة عن النافذة اللي بتنفتح على كل الحقوق الاخرى، بمعنى انه اذا ما احناش على مستوى معين من التعليم لن نستطيع ان نحصل على بقية الحقوق. حق التعليم مكفول في الدستور اولا، وفي الاتفاقية الدولية لحقوق الطفل اللي صادقت عليها اليمن في عام 1991، وأيضا في قانون حقوق الطفل رقم 45 لسنة 2002. وبالتالي لما نتكلم عن التعليم احنا نتكلم عن شيء أساسي أهم من أي شيء آخر. لكن الحديث عن التعليم في اليمن هو حديث ذو شجون، لأن إشكالية التعليم كبيرة جدا، سواء كان ما قبل 2015 والتفاقم الكبير الذي حصل بعد 2015. مشكلة التعليم في بلادنا أو في أي بلاد عربية هي من المشاكل المركبة، وليست من المشاكل التي لها سبب واحد، مثل نقول أن الأسرة هي سبب المشكلة للتعليم، أو المعلم، أو ولي الأمر، أو مدير المدرسة، وإنما يعني مجموع أطراف العملية التعليمية الذين يستفيدون منها هم مسؤولون عن العملية التعليمية. نحن لا نتكلم بجرأة ولا نتكلم بصراحة مع العملية التعليمية. إشكاليتنا أننا ورثنا أساليب وورثنا طرق في رأيي الشخصي ليست سليمة. لا يزال عندنا إشكالية أن التعليم ليس مهم. التعليم عندنا مش مهم، مش ضروري نتعلم. لما نجي ناخذ إحصائية اليمن، المجتمع اليمني كله، كم نسبة الأسر التي مستعدة تخسر على تعليم أولادها، نجدها قليل جدا. في المدن المحصورين، الناس الواعيين، أبناء الواعي اللي مستعد يخسر ويتعب نفسه عشان أولاده يتعلموا. أما البقية يقرأ ولا مش هو داري يبدأ في أي صف، ولا هو داري مختبر ابنه، ولا هو داري أين بيدرس ابنه، ولا هو داري. حجم كبير. 75% من اليمن ريف. 75% من اليمن ريف. وبالتالي التعليم في حالة احتضار، ولما نقول التعليم في حالة احتضار نحط تحتها 1000 خط أحمر، لأن التعليم هو مستقبل القادم، مستقبل اليمن. إذا كان اليمن في الماضي كان يمشي بعكاز لأن كان التعليم عندنا ضعيف، كيف حيقدر يمشي الآن والعكاز هذا انكسر؟ كيف ممكن يكون مستقبل اليمن؟ يعني أنا لما أشوف الشباب اللي هم مخرجات ثورة 62
نفرح إنه في شباب ممكن يبنوا اليمن، ممكن يبنوا المرحلة القادمة من اليمن، لكن عمر الشعوب لا يقاس ب10 ولا ب20 ولا ب30 ولا ب100 سنة. كيف حيكون مستقبل اليمن بعد 50 سنة من الآن؟ للأسف حيكون إذا استمر الوضع على ما هو عليه حيكون أسوأ بكثير، لأنه هذا العكاز اللي كنا نتعكز عليه نحاول إحنا نوصل للهدف انكسر. الآن إحنا أمام إشكالية كبيرة جدا، يعني مشكلة أصبح هناك في تراجع كبير جدا لأسباب اقتصادية، لأسباب مع الأسف ثقافية دخيلة. يجب أن ندرك أن المشكلة هنا ليست كامنة في الطلاب، فالأطفال منذ الوهلة الأولى وبداية حياتهم يمتلكون شغف المعرفة ورغبة شديدة للاكتشاف والاطلاع، لديهم حب لفهم أشياء جديدة، ولكن وللأسف مع مرورهم بالنظام التعليمي في المدارس تبدأ شمعتهم هذه بالانطفاء، رويدا تذهب لمعة الدهشة والاستغراب، ويحل بدلا عنها البحث عن النجاح في المواد المطلوبة أو في الفصل الدراسي. بالنسبة لأبناء الطلاب والطالبات طبعا عندهم الميول الحقيقية للتعليم، لأنهم عانوا الكثير وهم مش طبعا راضيين بأي وضع أن يجوا إلى المدارس مهما كانت الأوضاع. سيأتي الطلاب المدارس وسوف أيضا يدرس تحت أي وضع، وأبناء الطلاب أيضا هم موجودين في المدارس، والحمد لله نسبة الحضور حوالي 90% من الإقبال، وإن شاء الله قلنا في الأيام القادمة هتكون نسبتهم 100%. هو أنا عمري في التدريس طويل، يعني 30 سنة، أكثر من 30 سنة. عندي قاعدة كانت إنه لا يوجد طالب فاشل، يوجد مدرس فاشل. لكن الأيام الأخيرة أثبتت أن هذه القاعدة مش صحيحة. هناك طلاب الآن يبحثون عن الفشل. طالب ما عندوش أي طموح، ما عندوش أي رغبة في الدراسة، بس يحتاج شهادة ونجاح ويسعى للشهادة والنجاح بغير ما يبذل أي مجهود. كثير من الطلاب خاصة الأولاد فيهم هذا الجانب هذا ظاهر فيهم، لكن أنا أستطيع أيضا أن ألومهم. المجتمع له دور، الأسرة لها دور، والعملية التعليمية لها دور، المدرسين لهم دور، المدارس لها دور. اجتمع جميع الفئات هذه علشان تدمير العملية التعليمية، علشان تدمير مفهوم العلم والتعليم عند الطالب. المدرسين كانوا يعني ربما غير مؤهلين أو مدربين التدريب الكافي. البيئة المحيطة المدرسية كانت بيئة للأسف طاردة. المدرس مشكلة. المدرس المدارس الحكومية يعتبر من أقل فئات الوظيفية راتب، ومن أقل فئات الوظيفية أيضا تقدير على المستوى الاجتماعي. في النهاية مدرس لا يخضع لدورات تأهيلية ولا دورات تدريبية، والدورات التدريبية اللي تقام في هذا المجال تكون مظهرية أكثر منها عملية. أنا أستطيع أن أقول بكل بساطة منهجنا ليست مشكلة. ليست مشكلة. المشكلة عندنا الأخطر هي كرجل من في التربية والتعليم أقول أن مشكلتنا الأخطر هي تأهيل المعلم. هذا هي مشكلتنا في وعينا في المجتمع. المجتمع مش قادر يعطي المعلم حقه. من هو هذا المعلم؟ هذا اللي يعني لو استشعرنا فقط ما هي خدمة بنتلقاها من المعلم. لنكن واقعيين للحظة،
فإيجاد حلول لهذه المشكلة وتطبيقها ليس بالأمر السهل، خصوصاً أن الأزمة التعليمية تأصلت في جميع نواحي المجتمع. ولكن إذا أدركنا جميعاً أهمية حل هذه المعضلة فسوف نبدأ يداً بيد باتخاذ الخطوات اللازمة لحلها. في المقابل أيضاً ينبغي على السلطات الرسمية أن تساعد المعلم وتساعد العناصر المدرسية على أن تحسن من وضعهم المعيشي بحيث يقومون بأداء الرسالة التربوية على أكمل وجه، ولا يكون المعلم أو المدير أو العنصر التربوي مشغولا بكسب لقمة العيش من مصادر أخرى خارج المدرسة، الأمر الذي يؤدي إلى إضعاف العملية التعليمية. احنا الآن نعيش في قرية صغيرة، العالم كله قرية صغيرة، والنظم التعليمية أصبحت متوفرة والناس كلهم عارفينها. ليش ما ناخذ التجارب اللي عملتها الدول ونحاول نطبقها عندنا ببساطة، ونركز على النوعية ما نركز على الكمية. إيش يعني يكون عندنا 1,000,000 طالب خريج ثانوية ولا خريجين جامعة وهم كلهم محرومية، ما حتقدر يكتب خطاب منهم. إحنا نحتاج إلى 200-300 طالب ممتاز مجيد ممكن نعمله يحدثوا تغيير في المجتمع. للأسف الكميات ضغط على النوعية، وما أدري إذا كان عندنا أصلاً أهداف للمستقبل ولا ما في. ولهذا أنا أقول إنه سلاحنا للقضاء على النزاع الموجود هو التعليم، لأني لما أوجد جيل متعلم والتعليم بتغيير المناهج الموجودة. مع الأسف الشديد المناهج حتى ما كانت قبل 2015 هي مناهج بدائية جدا، مناهج تعتمد على التلقين، تعتمد على أن الطفل هذا أبنيه شخص ليس لديه قدرة على التفكير ولا على الابتكار، وبالتالي أنا بنمط مستقبل هذا البلد. لما أنا أبني جيل معين بمنهج معين، أحمد يذهب إلى المدرسة وأروى تطبخ في المطبخ أو مش عارفة إيش، أنا هنا نمط المجتمع وبالتالي نمط القادم. هنا الكارثة، يعني هذا إحنا ما كناش راضيين عنه في السابق، والآن عاد حتى هذا مش موجود. ألم يحن الوقت لنصحو؟ ألم يحن الوقت لندرك أن مستقبل أولادنا وجيلنا القادم مرهون بسير العملية التربوية وبجودة التعليم؟ رسالة للمخططين للعملية التعليمية، وزارة التربية والتعليم، يحتاج أنهم يتقوا الله في هذا الوطن. يبدأوا فعلا يعدوا المناهج هذه تكون بعيدة عن مضمار السياسة، يكون لها هدف، تحديد مخرجات، ماذا نحتاج نحن في المستقبل. التعليم هو أساس، ركيزة أساسية في التطور ونهضة الأمم. إحنا التعليم عندنا ما لهش علاقة بالموضوع هذا. البلد هذا مليء بالخيرات، مليء بالثروات، هو محتاج فقط إلى صانعي قرار لديهم الأمانة ولديهم الولاء الوطني ولديهم الإحساس بالصالح العام وليس الصالح الخاص. متى ما شعرنا أن التعليم هو بوابة الحقوق، وأول حق في من حقوق الإنسان هو حقه في البقاء والنماء والاستمرار، وبالتالي أنا علشان أعيش لازم أفتح نافذة على هذا الحق. هذه النافذة هي التعليم. نحن لا نزال بحاجة إلى توسعة في الوعي بالتعامل مع الإنسان وتطوير الإنسان وتعليم الإنسان. هذا تحدي لنا، إذا لم أقولها بكل صوت. وبالتالي التعليم ثم التعليم